iPhone XR will allow us to deliver the future of the smartphone to even more people. ايفون اكس ار، هاتف ابل الذي وصفته بانه صاحب السعر المتوسط، فهل هو كذلك؟ دعونا نرى. الايفون اكس ار بنفس تصميم الايفون اكس اس والاكس ماكس، هيكل زجاجي واطار من المعدن مع شاشه بدون حواف ونوتش بنفس حجم تلك الموجوده في الايفون اكس. يحتوي قطع الشاشه على كاميرا اماميه وسماعه المكالمات وبعض المستشعرات المعقده الخاصه بفيس اي دي. من الظاهر الهاتف يكتفي بكاميرا واحده بارزه بشكل واضح في الجانب الايسر مع فلاش وميكروفون للكاميرا، بالاضافه الى شعار ابل في الوسط كما هو معتاد. في اليمين ياتي زر التشغيل او كما تسميه ابل الزر الجانبي بالاضافه الى منفذ الشريحتين، وفي اليسار نجد زر خفض ورفع الصوت وزر سايلنت. أما في الأسفل فنجد منفذ لايتنينج وميكروفون وسماعات. طول الهاتف 15.9 سنتيمتر، العرض 7.57 سنتيمتر، السماكة 8.3 ملم، الوزن 194 جرام. من ناحية الشاشة فهي بالأبعاد الجديدة 19.5 إلى 9، وهي من نوع IPS LCD بمقاس 6.1 إنش بتقنية Liquid Retina HD بأبعاد 1792 في 828 بكسل وبكثافة 326 بكسل في الإنش، وهو رقم صغير إذا ما قرناه مع كثافة هواتف متوسطة أرخص منه بكثير كنوفا 3i وأوبو F9. من حيث استغلال الشاشة للواجهة فلا تختلف عن الآيفون إكس، حيث لا زالت تسيطر بنسبة 82%، ويلعب الهاتف مقاومة الماء والغبار بمعيارية IP67، بالإضافة إلى أنه يمكنك فتحه عبر الفيس اي دي كما هو الحال مع الآيفونات الأخرى لهذه السنة. كمان السماعات أتت ستيريو، ولأول مرة يدعم الهاتف تركيب شريحتي اتصال، ولكن مع الأسف هذا في الصين فقط. أما في باقي الدول فيجب أن تكون الشريحة الثانية افتراضية eSIM لتستطيع تشغيلها. الهاتف يأتي بنظام iOS 12 الجديد الذي تم طرحه مؤخرا مع آخر معالج من معالجات أبل الذي هو A12 بيونيك، وهو الذي يأتي ب6 أنوية، كما أنه من المعالجات القليلة التي تأتي بتقنية تصنيع 7 نانومتر. هذا سيجعل الاكس ار يحاكي باقي هواتف أبل لهذه السنة من ناحية السرعة والسلاسة، مع ذكر التخزين ب3 نسخ: 64 جيجا بايت، 128 جيجا بايت، وأخيرا 256 جيجا بايت. وكالعادة لم تتكلم أبل عن الرام. الكاميرا في ايفون اكس ار كما قلنا سابقا اتت بعدسة واحدة فقط بدقة 12 ميجا بكسل، ولكن بفتحة عدسة واسعة تصل الى 1.8. هذا سيعطينا صورا رائعة في كل من الاضاءة الجيدة والضعيفة، وبطبيعة الحال لا ننسى انها تدعم التقريب الرقمي حتى 5 أضعاف، بالاضافة الى العزل عن الخلفية وتقنية HDR وامكانية التحكم بالعمق وما الى ذلك من الاضافات التي ستفيدك كثيرا في التقاط صور احترافية. ويمكنك ايضا تصوير فيديوهات احترافية بدقة 4K مع 60 إطارا في الثانية مع سلو موشن يصل حتى 240 إطار في الثانية بدقة فول HD. بخصوص الكاميرا الأمامية فتصل دقتها إلى 7 ميجا بكسل مع فتحة عدسة 2.2، وهي الأخرى تدعم العزل عن الخلفية وتقنية HDR وتعطيك صورا احترافية نفسها الموجودة في الآيفون إكس السابق. بالنسبة للبطارية كالعادة لم تذكر أبل أي أرقام تذكر، بل اكتفت بالقول إن XR سيكون ببطارية أطول 1.5 ساعة من آيفون 8 بلس، كما أنها تدعم الشحن السريع حيث يمكن أن تشحن البطارية بنسبة 50% في نصف ساعة. بجانب هذا فتدعم أيضا الشحن اللاسلكي. الايفون اكس ار اتى بخيارات متعدده من الالوان كما جاء في التسريبات، وهي الاسود والاحمر والاصفر وكذا الازرق الوردي واخيرا الابيض. سيتوفر الهاتف بشكل رسمي في 26 من اكتوبر، اما الطلب المسبق فيبدا في 19 من اكتوبر بسعر يبدا من $750 لنسخه 64 جيجا بايت، وسعر مرتفع جدا وليس متوسطا، خصوصا وانه من المحتمل بنسبه كبيره ان يكون السعر اكثر من هذا في دولنا العربيه.